هات خويا، مرحبا بك. مرحبا بك عزيزي. تفجع عليك بصراحة، الماتش اللي فات ضربه خايبة شوي. تو حبيبي نعرف بلطفك، الحمد لله. لاباس توا؟ ان شاء الله لاباس، ان شاء الله. الحمد لله. عملت تصويره بعد، معناها خرجت من الماتش باش تعمل تصويره. مش مضاعفاتك اختيروا. ماشي، ان شاء الله اول ماتش نبدا حاضر مع الاولاد. titulaire اليوم ولا؟ لا، اليوم. OK خويا، ربي معك، عاشك.